بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يخبر سبحانه وتعالى عباده ويحذرهم أن الذين يأكلون الربا لا يقومون، قال أهل العلم، أي من قبورهم يوم القيامة، إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. يقومون بهذه الصورة يعني المزرية، فيتخبطون يعني كالذي يصرع ويمينا وشمالا، فتكون لهم هذه صورة مميزة لهم ومخزية لهم في الموقف العظيم والمشهد الكبير يوم القيامة. وقد جاءت النصوص أن كل يعني صاحب جريمة يبعث يوم القيامة بصورة تتناسب مع جرمه، كما يبعث المتكبرون كأمثال الذر يطأهم كل شيء، وكما ينشر لكل غادر لواء تحت استه يوم القيامة، وكما يبعث كل صاحب معصية على ما كان عليهم معصيته، وكذلك أهل الطاعات وأهل الإيمان فإن الله يبعثهم على طاعاتهم. فالحاج يبعث ملبيا، والشهيد يبعث بجرحه يثعب دما كهيئته يوم جرح، اللون لون دم والريح ريح مسك. وكل يعني صاحب طاعة مات على طاعته يبعثه الله تبارك وتعالى على ما مات عليه. فهذا المرابي الذي لم يتب من رباه يبعث بهذه الصورة، يتخبط يضرب يمينا وشمالا، وهذه مناسبة لفعله، لأنه كان يظن أن عمله خير واتزان، والحال أنه تخبط وعدم اعتدال. قال جل وعلا مبينا السبب في أنهم يحشرون على هذه الصورة، قال: ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، يعني فعلنا بهم هذا الفعل الشديد بأنهم قالوا، اعترضوا على تشريع الرب تبارك وتعالى وساووا بين البيع والربا، ومساواتهم بين البيع والربا اتهام للرب تبارك وتعالى بأنه فرق بين المتماثلين، والمن فرق بين متماثلين هذا دليل عدم الحكمة، فنسب الرب إلى عدم العلم وعدم الحكمة، وأن كسب الربا ككسب البيع، فلما يأتي تحريم لهذا وتحليل لهذا؟ قال جل وعلا بأن هذا الأمر له، أنه هو الذي فعل هذا، وأحل الله البيع وحرم الربا. حل الله هو الذي أحل هذا وحرم هذا، ولا يمكن أن يكون هناك تسوية بين هذا وهذا، فإن الله لا يفرق يعني بين متماثلين، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا، بل هو الحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه سبحانه وتعالى. والإخبار بهذه الصورة، إذا كان الله قد فعل هذا
فكيف للعبد الجاهل أن يعترض على تشريع الرب سبحانه وتعالى؟ قال جل وعلا: فمن جاءه موعظة من ربه، وهذه هي الموعظة جاءته بأن بين الله صورة يعني التي يكون عليها المرابي عندما يبعث، وأن هذا قد أباحه الله وهذا حرمه الله. هذه موعظة عظيمة أن الله هو الذي فعل هذا فانتهى، أي عن أكل الربا، فله ما سلف. هذا سماح منه سبحانه وتعالى أنه له ما سلف، يعني لم يوجب الله عز وجل عليه أن يرد كل ما اكتسب من الربا، بل الذي أخذه حتى وإن لم يكن قد أنفقه فالله تبارك وتعالى قال: فله ما سلف، ما قبضه من الربا له. وأمره إلى الله، أمره إلى الله في هذه، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له. ومن عاد يعني بعد هذه الموعظة وهذا البيان يعني إلى أكل الربا فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الملازمون للنار هم فيها خالدون باعتراضهم على تشريع الرب تبارك وتعالى ورفضهم أمره، فيخلدون في النار من أجل ذلك، لأن هذا تأبي وتعالي عن أمر الله تبارك وتعالى. اعلموا أيها الإخوة أن الربا أبواب كثيرة، كما قال النبي: الربا 71 بابا، أبواب عظيمة جدا، ولكنه ينقسم في الجملة إلى قسمين. قسم يسميه أهل العلم بربا الفضل، وقسم آخر يسمى بربا النسيئة. ربا الفضل هو بيع الشيء من جنسه متفاضلا، كقمح بقمح، لكن هذا وزن زائد عن هذا، أو كيل زائد عن هذا، أو تمر بتمر، أو زبيب بزبيب. إذا كان شيء من جنسه ولكن يباع متفاضل فهذا الربا، كما جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أرسل بلال أن يأتيه بصدقته يعني حصته من خيبر، فجاء بتمر جنيب، تمر جيد، فقال له النبي: أكل تمر خيبر هكذا؟ فقال: لا يا رسول الله، ولكننا نشتري الصاع من هذا اللي هو بالجنيب بالصاعين والثلاثة من الجمع، والجمع تمر رديء، فيشتري صاع من التمر الجنيب اللي هو الجيد بصاعين وثلاثة من ديت. فقال له النبي: أف، عين الربا. قال له: هذا عين الربا أن تشتري هذا. ومن أجل هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب والفضة بالفضة وزنا بوزن مثلا بمثل يدا بيد، فمن زاد أو استزاد فقد أربى. من زاد من عنده دون طلب أو استزاد طلب الزيادة فقد أربى. والتمر بالتمر والتمر بالتمر والزبيب بالزبيب والقمح بالقمح والشعير بالشعير والملح بالملح وزنا بوزن مثلا بمثل، فمن زاد أو استزاد فقد أربى. فبين النبي أن هذه كذلك يعني الأمور هذه التي نص عليها النبي لابد أن تباع، إذا بيعت لابد أن تكون وزن بوزن ويد بيد. ثم قال النبي: فإن اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. إذا اختلف الصنف كأن يبيع تمر بقمح، هذا صنف مختلف، فيبيعوا كيف شئتم، ممكن أخذ طن بهذا بطنين أو 10 بهذا، فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد، بشرط أن يكون يعني التقابض في الوقت. فالربا في هذا بيع الشيء من جنسه متفاضلا، فهذا ربا إذا كان في الوقت. أما إذا كان مع الزمن يصير بقى ربا نسيئة. فربا النسيئة هو كل زيادة في مقابل الأجل، أي زيادة في مقابل الأجل بتصير يعني ربا. كأن يقول له الآن: بعني 100 دينار ب110 دنانير بعد سنة، سواء كان بصورة البيع أو بصورة الدين. دايني الآن 100 دينار وأعطيكها 110 دنانير بعد سنة.
فهذه 10 دية اللي هي في مقابل الأجل، هذه زيادة ربوية، وسواء كانت مع الدين أو كانت مع البيع، يعني يبيع الإنسان مال الآن بمال آخر فيه زمن وفيه زيادة. الزيادة هذه لا تجوز. أما النقود الذهب والفضة فإنها لا تجوز أن تباع إلا يدا بيد، يعني لا يجوز أن يقول شخص لشخص اعطيني أبيعك الآن 100 دينار ب100 دينار لكن بعد سنة، هذا غير جائز. أما 100 دينار بجنسها الآن في الوقت نعم. فالربا هذه أصول الربا، ربا على الأجل على التأجيل، وربا أن يأخذ زيادة في الوقت لكنها بيع الشيء من جنسه ولكن يكون متفاضل. ما دام هذا بتبيع شيء بجنسه تمر بتمر حتى وإن كان هذا جيد وهذا رديء، فإذا تمر برحي مثلا بتمر آخر أقل منه جودة يجب أن يكون وزن بوزن مثل بمثل يدا بيد. فهذه هي الربا. لكن هناك أبواب أخرى يعني تدخل في باب النسيئة، وكذلك أبواب تدخل في باب الفضل، ولكن هذه أصولها. ثم قال جل وعلا: يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. المحق هو ذهاب النفع والبركة، فمحقه ذهابه وإتلافه أو ذهاب نمائه وبركته. يمحق الله الربا، يمحقه، كل هذه الزيادة تمحق، وذلك أن صاحبها لا يستفيد بها، فإن أخذها في الدنيا سلطها الله تبارك وتعالى له على ما لا يستفيد به، وكذلك كان إثمها عليه ولا تنفعه يوم القيامة. ويربي الصدقات، أما الصدقة التي صدقة هو كل مال ينفق في سبيل الله من أجل الصدق والتصديق، صاحبه صادق في إيمانه بالله تبارك وتعالى ومصدق بوعده. ومعنى يربيها ينميها الله تبارك وتعالى، وقد جاء في الحديث: إن الله يربي لأحدكم صدقته كما يربي أحدكم فلوه. يربيها ينميها حتى تكون التمرة كالجبال من الأجر. والله لا يحب كل كفار أثيم. هذه تهديد بعد تهديد. فقول الله تبارك وتعالى: يمحق الله الربا، تهديد منه سبحانه وتعالى من محق بركته في الدنيا ومحقه في الآخرة، لأنه يكون هو وماله في الآخرة عياذا بالله، وهذا قد محقت بركته وبقيت يعني تبعته وأثره. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار كثير الكفر أثيم فاعل الإثم. فآكل الربا كذلك، وإذا زاد على أكله للربا الاعتراض على تشريع الرب فيكون أغلظ في الكفر وأغلظ في الإثم. ثم جاءت آية هنا تتوسط آيات الربا، ما انتهت آيات الربا بعد في أحكام في آيات الربا، أتى الله تبارك وتعالى بآية هنا متوسطة بين هذا وهذا. قال جل وعلا: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هذه الآية بيان من الله تبارك وتعالى عن أهل الاستقامة وأهل الخير. قال: إن الذين آمنوا. الإيمان إذا يطلق على عمل القلب وعمل الجوارح، وإذا جاء بعده يعني إذا أفرد بالذكر، وإذا جاء بعد عمل الصالحات فينطلق معنى الإيمان على عمل القلب. كما سئل النبي عن الإيمان والإسلام فقال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. قال: فأخبرني عن الإسلام. قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت.
فإن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، اقتران الإيمان بالعمل الصالح. الإيمان عمل القلب من محبة الله تبارك وتعالى والتوكل عليه والرغبة فيما عنده وخوفه سبحانه وتعالى والتصديق بموعوده والخوف والخشية، هذا كلها من معاني الإيمان. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، بعد إيمانهم أعمال قلوبهم عملوا الصالحات. صالحات جمع صالحة، هو كل ما أمر الله تبارك وتعالى به فهو صلاح، لأنه تصلح به الأحوال، يصلح به حال الإنسان في الدنيا ويصلح به كذلك حاله في الآخرة. وعملوا الصالحات، وأعظم هذه الأعمال هي الشهادتين وإقامة الصلاة. والإيمان بهذا بضع، أعمال الصالحات بضع وستون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. فكل ما أمر الله تبارك وتعالى به فهو عمل صالح. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة، ذكر الله إقامة الصلاة بعد الصالحات من باب ذكر الخاص بعد العام. فالصالحات تشمل الصلاة، ثم خص الله تبارك وتعالى بعد هذا يعني عملين، قال اللي هو إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة، لأنهما أعظم ركنان في الإسلام وأعظم أعظم عملين. قال وأقاموا الصلاة، أقاموها بمعنى أنهم يعني أدوها على وجهها الأكمل، شروطها بأركانها بخشوعها. فإذا أحاطوا الصلاة هكذا من جميع جوانبها معناها أقاموها وعدلوها. وآتوا الزكاة، آتوها بمعنى أعطوها، أعطوا الزكاة. والزكاة هي ما فرضه الله تبارك وتعالى في مال المؤمن ليصرف في هذه المصارف التي ذكرها الله للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. وسميت زكاة لأنها طهرة للنفس والمال، لأن زكى يعني الأمر الزكي هو الطاهر النقي. زكى الزرع بمعنى نمى وحسن ونضر. فسمي إخراج المال زكاة لأنه ينمي نفس المؤمن، يجعلها تؤمن بالله تبارك وتعالى وتثق في موعوده وتطهر من الشح ومن الأثرة والبخل وتتعلم الرحمة. وكذلك المال يطهر. المال مال المؤمن إذا أخرج منه الزكاة، لأن هذا حق الله، بقاء حق الله في المال يحرمه ويجعل هذا المال حرام إثم، وإخراج حق الله تبارك وتعالى يطهر المال. فسميت الزكاة زكاة لهذا. وآتوا الزكاة، هؤلاء الذين آمنوا بالله تبارك وتعالى عملوا الصالحات، وخص الله من الصالحات إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. قال جل وعلا لهم أجرهم عند ربهم، إذا لا يضيع شيء. أجر إيمانهم وصلاتهم وعملهم الصالح، ماذا أجرهم؟ ثوابهم عند ربهم. وما عند ربهم معناه أنه ما يضيع ما دام أنه عند الله. ولا خوف عليهم في كل المستقبل. كل هذه المخاوف المستقبلة، وحشة القبر وأهوال الموقف وأهوال العبور يعني على ظهران جهنم، كل الأهوال هذه الله يؤمنهم منها. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الحزن على ما مضى، كل ما مضى من أمرهم فالله يؤمنهم منه. كان أسلفت لهم ذنوب، أسلفت لهم معاصي، هذا كذلك، هذا أمان منه. فهذا أمان الله يعطيهم وثيقة أمان بأنه لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يعني فعلوا هذا. هذا بيان أهل النجاة، هذول الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. طبعا هؤلاء طريقهم مخالف لطريق المرابين الذين يدفعون
التشريع ويقولون بأن الله لما يبيح كسب التجارة ويحرم كسب الربا، والحال عندهم أنها سواء. فهؤلاء المعترضون على الرب المعاندون له الآكلون الربا على هذا النحو ليسوا من هؤلاء، ليسوا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إذن تهديدهم باقي. إذن الذين لهم الأمن هم هؤلاء: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هذا طريقهم غير طريق المرابين. ثم استأنف الله تبارك وتعالى وعظه لأهل الإيمان بأن يتقوا الربا. قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. خطاب من الله تبارك وتعالى ونداء لعباده المؤمنين يأمرهم فيه. قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، خافوه سبحانه وتعالى، اجعلوا وقاية بينكم وبين عذاب الله. وذروا ما بقي من الربا، ذروا اتركوا ما بقي من الربا، أي عقد عقدتموه للتعامل بالربا، قبضتم بعض المبلغ وبقي بعض الربا موجود عند من تعاقدتموه اتركوه. وكذلك أي عقود لكم في أي باب من أبواب الربا فاتركوه. اتركوا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، يعني إن كنتم من أهل الإيمان حق. فذروا كل أنواع الربا، ما بقي من الربا، فهذا بأي صورة من الصور. قال جل وعلا: فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. فإن لم تفعلوا أي تنتهوا عن يعني أخذ الربا وعن كل عقد عقدتموه ولم تستوفوه أن تحصلوه، كأن يقول الشخص: أنا خلاص أنا عقدت هذا العقد وبقي لي بعض الربا عند المتعاقد عليه وهذا أمر قد نفذ. الله يقول: فإن لم تفعلوا بأن تتركوا ما بقي من الربا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. فأذنوا، الأذان هنا الإعلام، يعني اعلموا أني قد أعلنت الحرب عليكم بحرب من الله ورسوله. الحرب تكون هذه من الله ورسوله، بأن يسلط الله تبارك وتعالى رسوله على هؤلاء الذين ما زالوا يتمسكون بعقود الربا، بأن يعني يحاربهم النبي صلى الله عليه وسلم، بأن يوقع عقوبة عليهم، بأن يصادر يعني مالهم، يضرب أبشارهم. فاحذروا هذا، في أن يسلط الله تبارك وتعالى يعني عليكم رسوله بحرب منه. والآية أعم كذلك: فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وحرب الله إذا حاربكم الله تبارك وتعالى ممكن في أموالكم، في أبدانكم، في أحوالكم، في تسليط عدو عليكم. فالله تبارك وتعالى يعني إذا أعلن هو الحرب على قوم فمعلوم من المهزوم فيهم، وكذلك معلوم أن الله تبارك وتعالى يعني قد يختار من العقوبة لما يشاء، والعقوبات لا تقف عند الله عند صورة محددة، ممكن أن يعاقبكم بما يشاء سبحانه وتعالى. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. فالله قادر على عباده سبحانه وتعالى ويستطيع أن يعاقبهم بما شاء سبحانه وتعالى. فأذنوا بحرب من الله ورسوله، هذا من أعظم التهديد. ثم قال جل وعلا: وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن تبتم يعني عما بقي من الربا خلاص خذ رأس مالك، فالله لم يحرم عليك أن تأخذ رأس مالك الذي دين به. فلكم رؤوس أموالكم يعني اللي هي أصل الدين. أصل الدين رأس المال الذي دفعته للفقير فخذه حصله. لا تظلمون، فنقول خلاص هذا عقد الربا عقد باطل، وما أخذه
يعني الذي الطرف الثاني اللي هو أخذ القرض فيبقى عنده، ولا لا تظلمون فتأخذوا الربا ولا تظلمون بأن يحرم الله عز وجل عليكم أخذ رأس المال. فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون غيركم بأن تأخذوا الربا منه ولا تظلمون بأن يعني تجحدون رأس المال الأساسي. ثم قال جل وعلا: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وإن كان يعني المستلف المدين ذو عسرة، ذو عسرة صاحب عسرة يعني معسر، ليس عنده سداد لدينه، فالذي لا سداد عنده لدينه هذا معسر. فنظرة إلى ميسرة، نظرة إمهال، يعني أمهلوه إلى أن ييسر الله تبارك وتعالى له ويوسع عليه فيسد رأس المال الذي تداين، يعني دون زيادة. وقد كانت الجاهلية إذا تأخر الشخص عن السداد في الوقت يضاعفون عليه الربا، كما إذا حل الأجل وليس عند المدين سداد يقول له: طيب أزيدك في الأجل وتزيدني في في الربا، فأؤجلك سنة وأزداد في الربا. هنا لا، فنظرة إلى ميسرة، أنظره إلى أن يصبح موسر فيسد لك رأس المال. فلكم رؤوس أموالكم. ثم قال جل وعلا: وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. وأن تصدقوا، تتصدقوا يعني أن تتنازل عن جزء من الدين لهذا المعسر، أو تتنازل عنه كله، صدقة منك على هذا المعسر، لك المال ولكن رأيت هذا رجل معسر ولا يستطيع أن يسدد، فبدل من أن تظل قائما على رأسه ومطالبا له فتصدق عنه بجزء أو بكل من هذا المال. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. هذا خير أفضل من أن تستوفي مالك، وذلك أن الصدقة تضاعف عند الله تبارك وتعالى أضعاف كثيرة. فإمهال المعسر والتصدق عليه أعظم عند الله تبارك وتعالى من أن تستوفي منه حقك في هذه الدنيا. ثم قال الله تبارك وتعالى: ختم آيات الربا بآية عظيمة، هي كذلك ليست خاتمة لآيات الربا فقط، بل خاتمة للقرآن كله، فهي آخر آية من آيات القرآن نزولا. قال جل وعلا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. اتقوا يوما، اتقوا، خافوا، اجعلوا وقاية ليوم قادم، لهذا الشر العظيم الذي يكون في يوم قادم، يوما ترجعون فيه إلى الله. ترجعون فيه إلى الله بعد البعث والنشور، فرجوع العباد إلى الله للحساب. ثم في هذا اليوم عندما ترجع إلى الله والله الذي سيحاسب الجميع، توفى كل نفس بما كسبت. توفى، تأخذه وافيا، خيرا فخير وشرا فشر. قال الله في الشر: وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص، نصيبهم من العذاب. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص في العذاب. وكذلك في الأجر، كل من له حسنة عند الله فيأخذها كاملة وافية. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجر عظيم. ثم توفى كل نفس ما كسبت. كل نفس كسبت خير أو كسبت شر تأخذ جزاءها وافيا في الخير وفي الشر، وهم لا يظلمون. لا يظلم الله تبارك وتعالى أحد، فمن يعذبه الله يعذبه وهو ظالم له، مع توفية العذاب له لا يكون الله تبارك وتعالى ظالما له. وكذلك من يعطيه الله تبارك وتعالى أجره من أهل الإحسان فإنه لا يظلمه شيئا ولا
يؤخر عنه ذرة من الخير يستحقها، بل يوفيها الله تبارك وتعالى له. آية عظيمة ختم الله تبارك وتعالى بها يعني آيات الربا، وهي خاتمة القرآن كله: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.